فيها الذنب راس، يا وقتنا اللي صار فيها الذنب راس، مواخر الأذناب تسجد لها روس البوم، يطا في بطن كل قرناس، والذيب عدن عن الجمة تيوس. يا وقت يا ثالم شباك العباس، يا خالد الرسل سنهم من الخوص، خليتنا فرع وخليتهم ساس، خليتهم رتبا وحنا لهم عوص، ناس ترمم عظمها من لحم ناس، وكوس صافد خمرها من وراكوز. يا وقت باري لك على قب الافراس، لا شك ما تشفق على قلب فاعوس، وانا الذي ما بين مجهم ومغلاس، ما بين ارض وارض هايب وناطوس، لا قاض من حبه ولا شارب كاس، ولا ذيب من عفريت الجن ممسوس، لا شك هم من يود عراس، يحتاج تنهي برشم ناظر العين دانوس، موطي لجبطي بنت انا ومستن وماس، واليوم لجانا تقول قاطع رؤوس، كل اسباب وضحا على عنقها فاس، والسر لا واضح ولا هو مدسوس. ما نشد الوجه المعفن اللي يا خاس، نشر على الطيب الى صار داسوس، يا حيف يا لباس ترجوخ والطاس، شربكم من علقم الدل محيوس، من رمله ومن رمله نجم على ربط الاكياس، والهم يمر القبر صار المطموس، المجد ما يصلح على الرخم الانجاس، الا على غب يونس الخطا النوس، وما كل من يتجعل اليم غطاس، لكل من ركب على الخيل سنعوس. والله يا لولا الاختلاف بالاجناس، ما عاد نفرق بين فارس ومفروس، يلي حقرت النفس والمكسب اطفاس، لعن الله ابو محجر النفس والطفوس، من ربي لجل القرش عيشة من خاس، جناك عرضه لو يبوس القدم بوس، سوات ناس الشرف ما لها راس، تسحب مشالحها على غير ناموس، سوات ناس الشرف ما لها راس، تسحب مشالحها على غير ناموس. والله يا العيشة منظف كالناس، خير من عيشة بهل المتروس، يا غرفة في السطح فيران وبساس، ولا قصر اساسهم دوخل ومنخوس، وسهري على سطح من الشوك محساسة، خير من نومي على القطن مدعوس، يا هم الطرف على الموت من عاس، ولا فتحة عيوني على كل جعبوس، لو ضحك لي وسنها ابيض من الماس، قلبه كما حب الرعاة اسود السوس، نذر لو السودس لها الطيب سوداس، ما يذكره لو بين ضعنيها، نذر لو السودس لها الطيب سوداس، ما يذكره لو بين ضعنيها، ناقوس اللي يتمردس طيبها فيه مرداس، ما تطلع الصبخة ثمر كل مغروس، اكبر شبيه اللي اكبر شبه للي بها صار غراس، خذن يشد السرج من فوق جاموس، يا الله يا المعبود يا جال يا الباس، افرج منه تالي الوقت مدعوس، عقب المعزه تحت الاقدام، يا الله يا المعبود يا جال يا الباس، افرج منه تالي الوقت مدعوس، عقب المعزه تحت الاقدام ينداس، سنة العالم نقص كف وبروس، قلت ببعد وش علي من الناس تحرشوا بي، لو ورا حد ورطوس، وقلت بقرب مثل عنتر وجساس، ما معي ما يفتكني لو طرف موسى، ارجع يا سيف خلاف واطلع يا قرطاس، هذا زمان لو قراطيس مدروس، اطفال زمان اخوان شاماه والارواس، واطفال زمان اخوان سوسن وفردوس، اطفال زمان اخوان شاماه والارواس، واطفال زمان اخوان سوسن وفردوس، راحوا عيال المشمشه، ولا ناس بالرزق ولا نقوس الفقر، قوس في راس من نقوة الهجن عرماس، من در سلطان السواحي القابوس، ما كان الزين مدقوق العاس، جبر لها ليلا تقل ريش طاووس من العيون اللي تقول مدباس، حمرا تخاتلت انها عين جاسوس، والخشم من حول الرواق مدماس، هي رد النسم حام يجموس، ولد اللقمة التمهل استمهلاس برق عديد، ومقدم الخيل فردوس، قصيرة الواحد ولهيب معباس، طويلة الاثنين ليلا ونسنوس، تلقى مواطي خفها فوق الأطعاس، تشبه سمر علمت فوقها الفوس، وخف اللي يقابل تطع ما استطع ما استنهب، مرهوف من الشلف محسوس، ووركنة حلب الزفق الورك ايناس، لسم على طبل غدا تقل موكوس، والبطن مهياب تقل ما ظهر ماس، والظهر صلب من حنين سنها القوس، والجلد من لفز العراقيب حساس، ومنشة العصفور فالجو محسوس، خضر لو انها هبها ريح نسناس، تدفي كما تدفي من الضوها شموس، جالسة عرقوب ركابها وناس، رغت تقل غافل سمع حس ناس، واستكرم عن اللي زيتوها تكرم عن اللي زينوها بلاطياس، ولا دوروا في جالها هلال وتروس، يسهلت يزينها كالتمرياس، تنهى على ثلج وفي خفها البوس، ولو عرف عبد سمع حس مروات، كم يتخشع مومي الراس منكوس، تلفي على لباس الحمرة لتقاس، شمرها للعباس رجس ومريوس، مثلا عن نايد الدار نكاس، يوم حدوا من صفوة القوم ناكوس، من صاحل في مجلس الطرب الاحساس، ما هو بظفر مدبر القاع ما يبوس، وصلنا برجس على كور مقواس، راعي الشداد اللي من الجناب مركوس، اشكي لهم مقتن على شد الاقراس، فصل علي بذرة الشيل ملبوس، وانا الذي ما شافني ضرب الاقناس، وشوم عن طعمة عسل كل مخصوص، كم دايس ما داسين الى داس، وغيره يدوس لو ما وده يدوس، مالوم مالوم هز وكنت ندوس تمدواس، كل الحضر لتالي الوقت دهنوس، ومن لا يحط المضرب الباب ترباس، يصبر على ما جاها حيه ولسلوس، للجب حطر من الحب مهراس، ومن شد عب شوي تلقاه مهروس، وحال اللي ما عادت فيها رماس، يكود مما شاف حاضر وراموس، ما قلت ان قلبي على ضوء محماس، متعدين دورت على الضوء محموس، سني لي حل اسود الليل عساس، بنجم بيض تخافقت قلطوس، اهيم في الدنيا وانا مفلس افلاس، من عالية حايل الى نازل سدوس، ترى الفضل له وسيع ومشواس، اضيق على الملتاع من خرم دبوس، ملتاع ما لوح بعود مياس، ملتاع من جرى الليالي ومبسوس، مع قطري مع القوم مجلاس، ولا عال قطري. ما عاد يطربني مع القوم مجلاس لا عاد يقبلني عن الهلا جلوس لو صابني مصاب بدباس ما بت الانسان الطرف منحوس روابع في القلب جند وحراس توقد لقلبي قاد نار فانوس وكشف الروابع قبل تولي على اكباس راعي لا شبشها بالصبح مكبوس يا قوم يا قلت سجيعا وعنطاس يا ما غدا في جمة البير عنطوس 20 اقيسها على كل مقياس من بعد 20 على العمر كابوس ما اخذت تعليم الليالي بكراس اخذت من سود الدهر جملة دروس كيف الوفاء شال الوهج ما له انكاس وكيف المراجل تشترى اليوم بفلوس ما كن من كثر ما شفت الوزا قطع انفاس اصبحت بايح سد والمخ ملحوس من كثر ما شفت الوزا قطع انفاس اصبحت بايح سد والمخ ملحوس صبيت لي في مضرب العاج بقياس دمشق حن بالضرب الصلب منسوس به يجري لي على الخاطر اعماس لكيت من مر على مر مكدوس اغبت عيني ساعتي ورجس الجاس قلب ورا حز المعاني مرجوش فيه خايع صبحة حرمس خرماس ليلة كما حمى الغرابيب الخرموس يا ويحلم الهضر بقماس بس تاسد بمثلوث ولا فيه مسدوس فزيت مثل اللي مسكوت من ماس به من ضغط عالي ومحسوس فزيت مثل اللي فزيت واللي فزني فزه وجاس عدين من رده عن النوم هاتوس كل السرجال اللي خاني بلا راس جبته من خلفه رجالا بلا روس يحمل معاه الطيب تقول براسه والواضح مرتاليه مطموس في عينها جبنا رجل يشبه الياس وفي عينها الاسرار الاحزان قاموس يلحس ذراعه بس فلا الريع لحاس يمسح احداها بعالي الريع دمهوس له ملة يجهل له ملة تجهل نبي الله الياس الصبح مسلم واخر الليل هندوس عجز تفسر غام الحلم يا ناس قصر لهم انفسهم وتكبر لهم.